منزلي أو أحرقوا جسدي، إن دمروا منزلي أو أحرقوا جسدي ما خنت ذرة رمل فيك يا بلدي. ما قلت شكرا لأقزام الخليج وقد غاروا عليك بنار الحقد والحسد. مري على كل بيت يا قذائفه فغير عزم اليمانين لن تجدي. ولتنس فيها فسقف الحر موطنه ومنزل الحر مرفوعا على الوتد. أيها المؤمنون أي حد بلغ بهؤلاء المجرمون إلى أن يقصفوننا ونحن في أفراحنا؟ أكثر من 100 قتيل في دمار في حفل عرس، وأكثر من 135 في المخا في حفل عرس، منهم 70 امرأة وباقيهم معظمهم من الأطفال. إن دمروا منزلي أو أحرقوا جسدي ما خنت ذرة رمل فيك يا بلدي. ما قلت شكرا لأقزام الخليج وقد غاروا عليك بنار الحقد والحسد. مري عليهم، مري على كل بيت يا قذائفهم، مري على كل بيت يا قذائفهم فغير عزم اليمانين لن تجدي. ولتنس فيها فسقف الحر موطنه ومنزل الحر موضوع على الوتد. يا حسبنا الله، يا حسبنا الله من بين الركام قفي ويا توكلت من أنقاض نحتشد. هنا أهينت صواريخ الخليج فما عدنا نفرق بين القصف والبرد. نعم أنا رافض للوصاية منذ تحرر الشعب من نفاثة العقد. أنا البداوة إن شاءت حداثتكم بأن أمد للجيش المعتدين يدي. أنا القبيلة إلى القبيلة إن أمسى تمدنكم مقبلا مع المحتل ومضطهدي. فجسدوا يا رجال الله عزتنا ويا عمالات من تاريخنا انطردي. أنا القبيلة إن القبيلة حزب الشعب إن كذبت أحزاب نجد وخانت لونها البلد. إن بارك الحرب عاهات الرياض، إن بارك الحرب عاهات الرياض فهم ما يلفظ البحر من ميت ومن زبد. هنا لإرادة الشعب العظيم ولا صوتا على الشعب يعلو شبه منفرد. لا زلت ميعادنا المعلوم يا عدنا، لا زلت ميعادنا المعلوم يا عدنا، ولترقب النصر يا بوابة العند. يا خيبة النصف عام من تجرعهم، يا خيبة النصف عام من تجرعهم. هزائما وانتكاسات بلا عدد. جاءوا غزاة إلينا أي مسخرة أوحت إلى الفأر أن يصدوا على الأسد ويطمحون بنصر في معاركهم. يا خيبة النصر كم ضيعت من رشدي. في باطن الأرض جهزنا فنادقكم. تكفني يا خراف الغزو والتحدي. لقد تكفل توشكا في ضيافتكم، لقد تكفل توشكا في ضيافتكم. فاستقبليهم صحون الجن واتخذي. جاءوا غزاة إلينا أي مسخرة أوحت إلى الفأر أن يسطوا على الأسد ويطمحون بنصر في معاركهم. يا خيبة النفط كم ضيعت من رشدي. في باطن الأرض جهزنا فنادقكم.
تكفني يا خراف الغزو والتحدي، لقد تكفل توشكا في ضيافتكم، فاستقبليهم صحون الجن والتقدي. إن دمروا منزلي أو أحرقوا جسدي ما خنت ذرة رمل فيك يا بلدي، ما قلت شكرا لأقزام الخليج وقد غاروا عليك بنار الحقد والحسد.